Alors, nous sommes toujours dans la partie numéro 2 du couplage où d'abord on va voir le rapport de transformation. Il a dans le transformateur monophasique, on a le rapport de transformation c'est petit m. On a I0 على I1 nominal وهو N2 على N1 هو I1 nominal على I2 nominal. هنا غيوليو عندي deux types de rapports. Un rapport M minuscule هو اللي شفتوه في المونوفازي وغنسميو rapport de transformation par phase ou bien rapport de transformation par colonne وغيولي عندي un autre rapport grand M qui s'appelle le rapport de transformation totale ou bien le rapport de transformation industrielle. وعندي une relation ما بين petit m وما بين grand M. يعني في التريفازي عندي deux types de rapports. Rapport industriel et rapport par colonne ou bien rapport par phase. Grand M, petit m. وعندي علاقة ما بين m كبيرة و m صغيرة على حساب le couplage. Donc, les rapports de transformation لأنهم كاينين جوج. Donc هذه شنو هي هذه؟ la plaque à borne. Donc هنا عندي la partie haute tension باش ما نخطاش. هنا عندي la partie basse tension. ياك؟ alors هنا عندي هنايا petit grand A, grand B, grand C, le neutre. Petit A, petit B, petit C, le neutre. Donc هادو les enroulements secondaires. وهادو bien sûr les enroulements primaires. Ça fait. هنا bien sûr le primaire, هذا هو البريمير. primaire عنده un certain nombre de spires N1. Le secondaire possède un certain nombre de spires au secondaire. Secondaire N2. Donc N1 le nombre de spires primaires, N1 le nombre de spires primaires, N2 le nombre de spires au secondaire. D'abord le primaire il n'est pas encore couplé au secondaire, il n'a pas encore couplé. Donc Y D D Z. قلنا كاينين 6 لي كومبينيزون ياك. فوالا قلنا كاينه الكومبينيزون Y وكاينه لا كومبينيزون D Y وكاينه لا كومبينيزون DZ. كاينه لا كومبينيزون DY, la combinaison DD, la combinaison DZ. Alors, je vais définir deux types de rapports. Il y a le rapport qui s'appelle petit m. Est-ce qu'il s'appelle le rapport هذا هو الرابور هذا الرابور هذا هو الرابور de transformateur monophasique. هذا كيتسمى rapport de transformation ياك par colonne ou bien par phase. صافين وهو الوحيد اللي كيساوي I1 نومينال على I2 نومينال. لا هو الوحيد اللي كيساوي هو الوحيد اللي كيساوي N2 على N1 يلاه فاضر دابا داكشي عندي مخربق. دونك ام شنو هو لو رابور دو ترانسفورماسيون بار كولون او بيان بار فاز. يعني شوف كي اللي كيرمز لي شوف هاد ام كي اللي كيرمز لي بام سي يعني ام بار كولون عرفتي او بيان ام بار فاز. شوف الا بغيتي ام صغيره راك كتخدم ببوبينه سكوندير طونسيون او بورن دون بوبين سكوندير على طونسيون او بورن دون بوبين بريمير. بمعنى اخر نقدر ام نعبر لي بهاد العلاقه هادي ام شنو هو V2 0 على V1 نومينال. صافي دونك ام شوف ام سي هذه في اون ريلاسيون ابروكسيماتيف. صافي يعني باش تفهموها شوف خاصكم تعقلوا عليها. بغي الا قال لك حدد لي لو رابور دو ترانسفورماسيون هذا c'est un rapport de transformation par colonne ou bien par phase à vide. Là c'est un rapport à vide bien sûr راه كيعطيك هو البريمير مكوبلي مثلا كيعطيك Y ولا كيعطيك دي كيعطيك واحد من هاد السته. يعني كتكون انت عارف البريمير كيفاش مكوبلي وكتكون عارف السكوندير كيفاش مكوبلي. تري بيان كيسولك كيقول لك دوني موا لا ديفينيسيون دو ترانسفورماتور كتقول لي دي ولا دي ولا دي زد. تري بيان كيقول لك يلا كالكولي ou bien déterminer le rapport de transformation par colonne ou bien le rapport de transformation par phase à vide.
اش كتاخذ لا طونسيون اللي كاين فوق لا بوبين سكوندير على لا طونسيون اللي كاين فوق لا بوبين بريمير. انا سميت شوف هاد لا طونسيون هذا هو اللي سميتو انا في 0 وهاد لا طونسيون هذا هو اللي سميتو في ان نومينال. المهم كتخدم ببوبين سكوندير على بوبين بريمير لانك تخدم على فاز كولون الاولى الكولون الثانيه الكولون الثالثه. انت بغيتي ام صغيره. شنو هي ام صغيره؟ رابور دو ترانسفورماسيون بار كولون او بيان بار فاز. يعني كتاخذ الطونسيون سكوندير او بور طونسيون او بورن دون بوبين سكوندير على الطونسيون او بورن دون بوبين بريمير. صافي. دابا ام كبيره اش كيتسمى ام كبيره؟ هذا كيتسمى رابور ياك ولكن عقل راه ام صغيره هي الوحيده اللي كتساوي ان دو على ان ان. اما ام كبيره كتساوي ان دو على ان ان في واحد الحاله على حساب الكوبلاج. دونك ام كبيره كيتسمى لو رابور دو ترانسفور حيد هادشي هذا دو ترانسفورماسيون industrielle ou bien totale. Le rapport de transformation industrielle. Alors هاد ام كبيره اش كتساوي ليا؟ شوف نقدر نعطي هاد العلاقه يعني نقدر نسميها هي نقدر نسميها هي هاد لا طونسيون هادي مثلا هي شوف معايا هي يو ا بي 0 على يو ا بي كبيره يو ا بي نومينال. الوغ اولا نقدر نسميها مثلا هي يو دو 0 على يو ان نومينال. الوغ شنو هي ام كبيره؟ ام كبيره هي الرابور اندستريال. واش كتساوي ليا؟ طونسيون اونتر دو فاز سكوندير على طونسيون اونتر دو فاز بريمير. ما كتبقاش خدام بطونسيون او بورن دون بوبين، ما كتبقاش خدام ببوبين على بوبين، كتولي خدام دو فاز على دو فاز. فين طونسيون يو ا بي؟ طونسيون يو ا بي راه هو هذا يو ا بي افيد. شوف سميتها يو ا بي افيد ومينيسكول يعني لا بارتي باس طونسيون. ها يو ا بي هو هذا هو يو ا بي افيد. على اش؟ على يو ا بي نومينال فين يعني كتشد بمعنى اخر شنو ام كبيره؟ هي الطونسيون سكوندير هي الطونسيون composée ou bien tension entre deux phases secondaires à vide à la tension entre deux phases primaires. Est-ce que c'est clair? Donc il y a UAB0 elle a UAB كبيره ou bien هي I2 0 elle a UA nominal. هي الكومبوزي هنا simple alors دابا كاينه une relation entre M et M صغيره كاينه علاقه بيناتهم. علاش حنا اون فا ايطابليغ اون ريلاسيون اونتر غران ام اي بيتي ام. في الامتحان يقدر يقول لك مثلا نحسب لي ام وحسب لي ام صغيره، اذا لقيتي وحده الاخرى غير تستنتجها. شوف صور معايا في الامتحان قال لك حسب لي ام صغيره وحسب لي ام كبيره، اولي انك تحسب ام صغيره بوحده وتحسب ام كبيره بوحده يلسيفي انك تحسب ام وتستنتج ام كبيره او لا تحسب ام كبيره وتستنتج ام صغيره. دونك كاين واحد لو طابلو غنعطيه لكم ديريكتومون سون ديمونستراسيون. لا ديمونستراسيون شويه طويله. Comme la relation entre le rapport industriel et le rapport de transformation par phase ou bien par colonne. Donc j'efface ici, bien sûr, de repose, je vais chauffer. Alors d'abord relation. Un tableau vous devez l'apprendre par cœur. Là on est en train de travailler un résumé. Donc relation entre M كبيرة et M صغيرة. sachant que M صغيرة راه هي الوحيدة اللي كتساوي N على N1. M كبيرة ما كتساويش N على N1، كتساوي N على N1 في واحد الحالة. نعطيكم واحد لو طابلو ياك بيان سور عنده اون ديمونستراسيون نتوما غير عقلوا عليه بارك عليكم لأن هذا سي ان ريزومي باش ما نتعطلوش. الوغ لو طابلو ديجا هو عندي هنايا. دونك دي ou bien انا ندير لكم سلاش ou bien y هذا ماشي غير اسمها سلاش يعني او دي y ou bien dz y dz. الوغ هنا بغينا ام. شنو ام؟ ام هي يو ا بي افيد على يو ا بي نومينال. شوف معايا
العلاقه ما بين ام كبيره و ام صغيره الا كان عندي دي ولا كان عندي y راه بحال راه ام كبيره ياك تساوي ام صغيره تساوي ان 2 على ان 1 صافي. شوف لي فورمول دو بوشرو راه تما هنا باقيين صحاح كاع ما درتهم تما. لي فورمول دو بوشرو اللي درنا في المونوفازي راه باقيين صحاح هنا في التريفافي. الا عندي دي y او هاد الثلاثه راه هي او الا عندي دي y او دي زد يعني البريمير اون تريونغل او سكوندير اون ايطوال بريمير اون تريونغل سكوندير اون زيغزاغ راه ام كبيره ياك تساوي غاس سين 3 ام يعني هي غاس سين 3 ان 2 على ان 1 صافي. هاد الجدول خاصكم تحفظوه. الى عندي y دي راه ام كبيره ايكالا ام صغيره على غاس سين 3 العكس يعني شناهي يعني هي 1 على غاس سين 3 ان 2 على ان 1. الى عندي دي زد يعني البريمير اون تريونغل و سكوندير اون زيغزاغ يعني لا بارتي باس تونسيون اون تريونغل لا بارتي اوت تونسيون اون زيغزاغ راه ام كبيره تساوي 3 ام صغيره يعني تساوي 3 ان 2 على ان 1. اسكو سي صافي هذا هو الكوبلاج. بالتالي كنكونوا كملنا مع الكوبلاج في لا فيديو سويفونت. اون فا ايسيي دو فوار لي زيسي. في لي زيسي غنكتب لكم لي زيسي تاع المونوفازي وغنقول لكم اش غيوقع اش خاصكم تموديفيو باش يرجعوا دي زيسي ديال التريفازي صافي. من بعد غادي نشوفوا هذوما المهمين بالنسبه لي انا في الدرس. هذوما الحوايج الجداد في الدرس متفقين اللي هما لانديس اورير ou les conditions de couplage, les conditions de couplage des transformateurs en parallèle, ou bien le raccordement parallèle des transformateurs.